بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارزقني علم الحياة حياة العلم، وامنحني نعيم الحياة وحياة النعيم، واغمرني بفضل من النور ونور من الفضل، واعطني قوة الأبدان وأبدان القوة يا ذا الطول والإنعام، وأحسن إلي يا عظيم الإحسان. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك حفظ النبيين وفهم المرسلين والملائكة المقربين. اللهم إنا استودعناك ما حفظنا فرده إلينا يا ربنا عند الحاجة إليه. النهارده إن شاء الله هنكمل مراجعة مع أسئلة الفصل الخامس على أسئلة الفصل السادس في تفسير طيف ذرة الهيدروجين وأشعة إكس. معانا حوالي 37 سؤال هيجمعوا لنا باذن الله خلاصه الافكار اللي موجوده في الفصل السادس. السؤال الاولاني بيقول الشكل المقابل يمثل الموجه الموقوفه المصاحبه لحركه الكترون لذره الهيدروجين في احد مدارات الطاقه. فاذا كانت سرعه الالكترون، يعني انا معايا هنا السرعه وعايز اجيب محيط المدار الدائري. طيب هو المحيط بيساوي ايه؟ المحيط بيساوي 2 باي ار، وانا عارف ان 2 باي ار بتساوي ان مضروبة في لندا. طيب لندا اللي هو الطول الموجي من علاقة دي برولي، لندا بتساوي ايه؟ لندا بتساوي اتش على ام في. يبقى انا ممكن اشيل اللندا دي خالص من هنا واحط مكانها اتش على ام في في. طيب انا عايز دلوقتي السرعة ولا معايا السرعة؟ انا معايا السرعة. طيب هي الذرة اللي قدامي دي في المدار نمرة كام؟ يبقى أنا هنا لازم أعد القطاعات أو أعد الأطوال الموجية. لو جينا بصينا كده بالراحة هنلاقي إن إحنا عندنا القطاعين دول كده بيمثلوا طول موجي، يبقى دي كده واحد. القطاعين دول بيمثلوا طول موجي تاني، يبقى اتنين. ودي تلاتة، وبعدين كده أربعة، وبعدين كده في الآخر خمسة. يبقى الذرة دي في المستوى الخامس، يبقى أنا مكان إن هعوض مكانها بخمسة. الخمسة دي هضربها في اتش اللي هو ثابت بلانك على كتلة الإلكترون مضروبة في سرعة الإلكترون دهوت اللي هو عطيهاني 5.46 خمسة علامة 46 في 10 أس 5. ومن هنا كده هحسب المحيط الدائري. يبقى الاتنين باي ار دي على طول كده على بعضها هي بتمثل بالنسبة لي المحيط الدائري. يبقى أنا عايز هذا المحيط بس هو عايزه بوحدة الانجسترون. نشوف كده هيطلع بيساوي كام. بيطلع معايا المحيط الدائري ب6.66 أو نقدر نقول بالتقريب يعني 67 ماشي. 6.66 في 10 أس سالب 9. طبعا ده كده بوحدة إيه؟ ده كده بوحدة المتر، هو عايزها بالإنجسترون. يبقى أنا هاخد ده أضربه في 10 أس 10 وأحولها لوحدة الإنجسترون، يطلع الإجابة الصحيحة بالنسبة لي هي الإجابة رقم د، اللي هي 66 و67. السؤال اللي بعد كده بيقول ما هي الشكل المقابل يمثل الموجة الموقوفة المصاحبة لحركة إلكترون ذرة الهيدروجين في أحد مدارات الذرة الذي نصف قطره 13 و26. عايز طول الموجي للموجة الموقوفة المصاحبة لحركة الإلكترون بالنسبة لي. طبعا هنا هو عايز يعوض تعويض مباشر ويجيب بالنسبة لي لندا. طيب هي لندا بتساوي إيه؟ لندا بتساوي اتش على ام في. طب انا معيش ولا لندا ولا اتش، يعني مش هعرف اعوض بمعادله دي براولي هنا اصلا. امال انا هعوض بايه؟ هعوض بالعلاقه اللي احنا لسه كاتبينها من شويه اللي هي بتقول ان 2 باي ار بيساوي ان في لندا.
طيب برضو هنعد كده عدد مستويات الطاقة اللي موجود فيها عندي هنا اهوت. هلاقي إن أنا عندي كام مستوى طاقة؟ عندي برضو أهو 5 برضو أهو، نعدهم تاني مع بعض. 2 قطاعين كده يبقى 1 2 3 أطوال موجية، وبعدين 4 أطوال موجية، وبعدين 5 أطوال موجية. ممكن نعمل حاجة تانية إحنا بنعملها، إن إحنا نعد عدد القطاعات. يعني أنا أشوف عندي كام قطاع وأقسمه على 2 أعرف طول الموجة. بمعنى إن أنا هنا ده بالنسبة لي أهوت، ده كده يعتبر قطاع 2 3 4 5 6 7 8 9 10. يبقى أنا معايا 10 قطاعات. يبقى أنا هنا كذرة بمثل المستوى اللي رتبته 5. يبقى أنا هعوض عن إن بكام؟ ب5. طيب هو أنا أصلا عايز لامدا، يبقى لامدا هتساوي محيط المدار الدائري اللي هو 2 باي في ار. ار معايا، أيوه ار معايا ب 13 26% انجستروم، وإن إحنا لسه جايبينها بكام؟ ب5. يبقى أنا هعوض عشان أجيب لامدا هقول 2 باي في نص القطر، ولكن نص القطر هنا بالانجستروم، يبقى انا هاخد نص القطر وهحوله اللي هو 13 و 26 في 10 أس سالب 10، وهاخد ده هقسمه على رتبة المستوى 5 نشوف هيطلع في الطول الموجي بكام. هيطلع معايا الطول الموجي تقريبا 1.65 بس. 1.65 مضروبة في 10 أس سالب 9. طب أنا عايز أحولها للإنجستروم، يبقى أضربها في 10 أس سالب 10، هيطلع معايا 16.65 اللي هو بالتقريب يعني هنقول إن هي الإجابة نمرة ألف اللي هي 16.67. طيب المطلوب الثاني هو طالب بقى إيه؟ طالب سرعة الإلكترون في هذا المدار. طيب عشان أجيب سرعة الإلكترون يبقى أنا لازم دلوقتي أطبق العلاقة الآتية. طيب أنا عايز سرعة الإلكترون، وأنا عارف إن في علاقة دي براولي لامدا بتساوي اتش على ام في في. بس أنا عايز هنا ال في، يبقى أنا هاخد في وأطلع بيها وما أرجعش بإيديا فاضية أنزل مكانها اللامدا. يبقى أنا هنا لو عايز أجيب السرعة هقول إن السرعة بتساوي اتش على ام في لامدا. طيب أنا معايا اتش معايا اتش سالب بلانك اللي هو 6625، وهي كتلة الإلكترون موجودة، واللمدة أنا جبتها بواحد وخمسة وستين من مية. 1.65 في 10 أس سالب 9. أعوض وأشوف هيطلع بكام السرعة. هيطلع تقريبا 4.37 في 10 أسطول. طيب هنرجع بقى مع بعض نشوف الاختيارات. هي الاختيار رقم كام؟ هلاقي إن هي الاختيار رقم د. طيب كده احنا خلصنا السؤال التاني. السؤال الثالث بيقول في الشكل المقابل يمثل بعض مستويات طاقة ذرة الهيدروجين، فعند انتقال الإلكترون من مستوى الطاقة O إلى المستوى الطاقة M، يبقى هو جاي من مستوى طاقة أعلى إلى مستوى طاقة أقل، فهنا هيحصل انبعاث بنسميه انبعاث مستحث. يعني هينطلق منه فوتون له طاقة. طبعا طاقة الفوتون هي عبارة عن فرق الطاقة اللي ما بين المستويين،
بس فرق الطاقة ده هيكون بوحدة الإلكترون فولت. يعني أنا هقول فرق الطاقة اللي هو سالب 544 من 1000 ناقص 51% بقت زائد 51%. بس الوحدة دي هتكون بالإلكترون فولت. خدناها طلعت 966 من 1000، بس الوحدة بتاعتها إلكترون فولت. هروح محولها إلى وحدة الجول، يبقى أنا هضربها في 1.6 في 10 أس سالب 19، هتطلع معايا 1.54%، يعني نقول 1.5 تقريبا في 10 أس سالب 19. ديت كده تعتبر طاقة الفوتون اللي منبعث بفرق الطاقة اللي ما بين المستويين. هو في السؤال عايز إيه؟ هو في السؤال عاوز يحسب كتلة الفوتون المنبعث. طيب أنا عارف إن الطاقة بتساوي ام سي تربيع. يعني إيه؟ أو فرق الطاقة اللي معايا ده هيساوي كتلة الإلكترون في مربع السرعة. طب أنا عايز الكتلة، يبقى أنا بمنتهى البساطة هقسم فرق الطاقة اللي أنا جبته ده على مربع السرعة، أشوف أحسبه بيطلع بكام. يبقى أنا هحط الطاقة اللي أنا جبتها اللي هي كام؟ اللي هي 1.5 في 10 أس سالب 19 على مربع سرعة الضوء اللي هي 3 في 10 أس 8 الكل تربيع. هيطلع 1.717 من 1000. اللي احنا ممكن نقول يعني بالتقريب واحد و دي يعني ممكن نقول 1.72% تقريبا في 10 أس سالب 36. طيب نروح للسؤال رقم 4. السؤال رقم 4 بيقول ينشأ طفل انبعاث الخطي للعنصر عند انتقال العنصر. احنا لسه قايلين من شوية إن طفل الانبعاث عشان يحصل يبقى أنا لازم أكون جاي من مستوى طاقة أعلى ونازل لمستوى طاقة أقل. فيحصل إيه؟ فيحصل إن أنا فرق الطاقة اللي ما بين المستويين ده أثناء هبوط الإلكترون من مستوى الطاقة الأعلى لمستوى الطاقة الأقل بيطلع فوتون بفرق الطاقة اللي ما بين المستويين. يبقى أول واحدة اللي هي بتقول إن هو ينتقل من مستوى طاقة أدنى مستوى طاقة أعلى، لا ده اسمه طيف امتصاص. طب من مستوى أعلى إلى مستوى طاقة أدنى تنفع دي بالظبط، ده اللي إحنا لسه قايلينه. طب من المستوى الأرضي إلى خارج الذرة، من المستوى الأرضي إلى خارج الذرة يبقى الذرة هنا حصل لها نوع من التأين. من مستوى أدنى في الطاقة إلى المستوى الذي يليه مباشرة، آه، من الأدنى في الطاقة إلى المستوى الذي يليه مباشرة. يعني هو اللي يليه مباشرة مش هينفع برضه. يعني هو كأنه عايز يقول لي برضو إيه إن هو بينتقل من المستوى الأدنى في الطاقة إلى المستوى الأعلى، لأن اللي هيليه مباشرة هو اللي هيكون أعلى في الطاقة. يبقى ما تنفعش. يبقى الإجابة السليمة هي نمرة ب. سؤال رقم 5 بيقول عند مرور ضوء مرئي خلال غاز أو بخار عنصر، فعند تحليل هذا الضوء، طبعا ده هيطلع طيف امتصاص. يبقى اللي هيطلع عندي خطوط معتمة على خلفية آه مضيئة، لأن ده يعتبر طيف امتصاص زي كده طيف الشمس أو خطوط فرمان. أما لو كانت خطوط مضيئة على خلفية معتمة فده هيبقى طيف انبعاث خطي، بينتج من تسخين، بينتج من تحليل الضوء الناتج من الغازات في أنابيب التفريغ تحت ضغط عالي فرق جهد كبير جدا. خطوط ملونة على خلفية معتمة، يعني هي شبه الجيم بالظبط تقريبا. اما خطوط مضيئه على خلفيه ملونه دي مفيش حاجه اسمها كده. تبقى الاجابه الصحيحه بالنسبه لي هتكون نمره الف. طيب هنتنقل للسؤال نمره 6. الشكل المقابل يمثل طيف. طبعا ده بيمثل طيف انبعاث مستمر على طول. ليه؟ لأنه بيشمل جميع الأطوال الموجية
في مدى واسع. اما لو كان انبعاث خطي او امتصاص خطي فكان هيبقى المفروض ان هو في مدى محدود. يعني لو كان ده انبعاث خطي او امتصاص خطي كنت هلاقي ان الطيف بيشمل مدى محدود جدا او ضيق جدا من الاطوال الموجيه، وده ما حصلش النهارده، ان هو هنا شمل كل الاطوال الموجيه. السؤال نمرة 7. كل ما يأتي يصدر عنه طيف مستمر معا. طيب سطح الشمس بيصدر عنه طيف مستمر. بالظبط، قطعة فحم متقدة بيرتب عنها طيف مستمر، جزء منها في الضوء المرئي وجزء منها في الإشعاع الحراري تحت الحمراء. معدن مسخن بدرجة البياض طبعا بيدي كل الأطوال الموجية، إنما أبخرة العناصر هتعتبر بالنسبة لي طيف انبعاث خطي. أبخرة العناصر بتمثل طيف انبعاث خطي. السؤال بيقول عند زيادة فرق الجهد بين الفتيلة والهدف في أنبوبة كل أشعة إكس، فإن الطول الموجي للطيف الخطي اللي هو الطيف المميز. طيب الطيف المميز هل هو يتوقف على فرق الجهد بين الهدف والفتيلة، ولا ده أقل طول موجي في الطول المستمر؟ لا، أقل. اللي بيتوقف على فرق الجهد بين الهدف والفتيلة اللي هو لامدا مينيمم اللي موجودة معايا. طيب يبقى بالنسبة لي في أشعة إكس أنا عندي نوعين من الطيف. أنا عندي في أشعة إكس في نوعين من الطيف. الطيف الأولاني بس مظبوطة. في عندي لامدا مينيمم اللي هي أقل طول موجي بالنسبة لي دوت. ده بيتوقف على فرق الجهد بين الأنود والكاثود. أما الطيف الخطي أو الطيف المميز اللي هو هيكون هنا أو هنا، ده بقى يتوقف على نوع مادة الايه الهدف. هو هنا السؤال بيقول ان انا لو زودت فرق الجهد بين الهدف والفتيلة، هل الطول الموجي الخط اللي هو المميز اللي هو دهوت هيحصل له اي نوع من انواع التغيير؟ لا، مش هيحصل له اي حاجة. اللي هيحصل له تغيير هو لامدا مينيمم دوت ايه بس. لان هو كمان لو زودت فرق الجهد يبقى لامدا مينيمم هتقل. يبقى الاجابة بتاعت نمرة 8 ان دوت مش هيحصل له حاجة وبالتالي هيظل ثابت. السؤال رقم 9 بيقول عند زيادة شدة تيار الفتيلة. طبعا لو انا زودت شدة التيار، احنا قلنا قبل كده الشدة بتزود شدة، فعند زيادة شدة التيار الفتيلة تزداد شدة الأشعة السينية. لكن هل يزداد الطول الموجي للطيف الخطي؟ احنا لسه قايلين الطول الموجي للطيف الخطي بيتوقف على نوع مادة الهدف. طب يزداد الطول الموجي ده بيتوقف على فرق الجهد بين الهدف. تقنية النفاذية لا، بالعكس ده هتزداد القدرة على النفاذية. شدة التيار بتاع الفتيلة زادت يبقى مش بتقل النفاذية، بالعكس هي بتزداد. طيب السؤال اللي بعد كده هو بيقول عند زيادة فرق الجهد بين الهدف والفتيلة في أنبوبة كوليدج. أيوه، لو أنا زودت فرق الجهد يبقى اللي هيحصل الطول الموجي لسه زي ما احنا قايلين المصاحب أو الطول الموجي لأقصر طول موجي لامدا مينيمم هيحصل له إن هو هيقل. طب هل تزداد شدة أشعة إكس وأنا زودت فرق الجهد؟ يبقى شدة أشعة إكس كمان هتزداد. ولو شدة أشعة إكس زادت يبقى كمان تزداد النفاذية. يبقى هنا بالنسبة لي كل الاختيارات تنفع. يبقى لما جيت أقرأ السؤال نمرة 10، هو فرق الجهد له علاقة بالطول الموجي لامدا مينيمم، بس أنا لقيت ألف تنفع. طالما ألف تنفع وب تنفع يبقى لازم أفكر في جيم وأبص عليها. لقيت جيم كمان تنفع، يبقى جميع الاختيارات السابقة. أما لما يجي لي سؤال فيه إجابتين جم صح لازم أختار الثالثة واشوف كده هل انا فكرت صح ولا لا. السؤال اللي بعده بيقول عند استبدال مادة الهدف بعنصر اخر عدده الذري اكبر. طيب ايه العلاقة اللي بين الطول الخطي والعدد الذري؟ احنا اتفقنا ان الطول الموجي بيتناسب عكسيا مع العدد الذري، وبالتالي انا هنا استخدمت عنصر عدده الذري عامل ازاي؟ انا استخدمت هنا عنصر عدده الذري كبير، وبالتالي بما ان انا زودت العدد الذري يبقى الطول الموجي لازم ايه اللي هيحصل له؟ هيقل على طول. يبقى لو انا استبدلت العنصر بعنصر عدده الذري كان اكبر يبقى هنا الطول الموجي الخطي هيقل. لكن هل ده هيأثر على لامدا مينيمم؟ لا، مش هيأثر على لامدا مينيمم، وهتبقى لامدا مينيمم ثابته. السؤال رقم 12
الشكل المقابل يمثل علاقة بين شدة الإشعاع والطول الموجي لطيف أشعة إكس الصادر من أنبوبة كولتش، فإذا تغير المنحنى 1 إلى المنحنى 2. يبقى أنا كان معايا المنحنى 1 اللي هو لونه أحمر دوت، المنحنى دوت فجأة اتغير إلى المنحنى رقم 2 اللي هو باللون الأسود دوت. طيب إيه اللي حصل لما أنا اتحركت من 1 إلى 2؟ اللي حصل لما اتحركت من 1 ل 2 إن الطول الموجي قل، لامدا مينيمم قلت. ده معناه ان انا هنا هوت عملت ايه؟ لو لامدا مينيمم قلت معناها ان انا زودت فرق الجهد. يبقى اول حاجه هستنتجها ان انا كده زودت فرق الجهد يا ماشي بين الانود والكاثود. كان عندي في الاختيار نمره ب بيقول اهو زياده فرق الجهد بين الانود والكاثود، والاختيار نمره ج برضه بيقول زياده فرق الجهد بين الانود والكاثود. طيب هل هنا ممكن يكون حصل زيادة تيار الفتيلة؟ والله هو زيادة فرق الجهد كده كده هتزود شدة الأشعة، يبقى أنا كده ما زودتش تيار الفتيلة. طيب نيجي بقى للي حصل للطول الموجي الخطي أو المميز. إيه اللي حصل للطول الموجي الخطي أو المميز؟ هو كان هنا هو عند واحد وفجأة راح لاثنين، يبقى إيه اللي حصل له هو راخر برضه؟ اللي حصل له هو كمان إن هو كمان قل، يبقى الطول الموجي كمان قل، وده معناه إن أنا استبدلت المادة بعدد ذري أكبر. يبقى أنا هنا زودت فرق الجهد، لما زودت فرق الجهد إيه اللي حصل؟ اللامدا مينيمم قلت. طيب أدي واحدة. لما جيت استخدمت عدد ذري أكبر إيه اللي حصل بالنسبة لي بالنسبة للطيف الخطي؟ لقيت إن اللمبة بتاعت الخطي هي كمان قلت. يبقى أنا هنا هختار الإجابة رقم ب اللي هي زيادة فرق الجهد وتغيير المادة بعنصر عدده الذري أكبر، لأن أنا لما زودت فرق الجهد بين الأنود والكاثود اللمبة منهم هنا هو قلت، اللمبة منهم هنا قلت، ولما زودت العدد الذري اللمبة الخطية هي كمان قلت. طبعا زيادة فرق الجهد ممكن تؤدي إلى زيادة شدة الشعاع. يبقى أنا هنا مش هقول إن أنا زودت شدة الفتيلة، لأن أنا لو زودت شدة الفتيلة بس كان لازم المنحنى ده ما يتحركش بتغيير شدة تيار الفتيلة عن المكان بتاعه، لكن هو اتحرك وده معناه إن أنا غيرت إيه العدد الذري وكمان غيرت فرق الجهد. سؤال رقم 13 بيقول الشكل المقابل يمثل العلاقة البينية بين شدة الإشعاع والطول الموجي للأشعة السينية الصادرة من أنبوبة كولج. برضه بيسأل عن إن أنا لو زودت فرق الجهد بين الفتيلة والهدف. يبقى أنا جيت زودت فرق الجهد بين الفتيلة والهدف دوت هيأثر على مين؟ هيأثر على طول على لمبة واحد. يبقى الإجابة بالنسبة لي هتكون نمرة ألف. ان انا لما زودت فرق الجهد احنا لسه قايلين ان العلاقه بين اللمبه وفرق الجهد علاقه عكسيه، يبقى هتقل. يبقى الاختيار رقم ألف. السؤال اللي بعد كده بيقول الشكل المقابل يصل العلاقه البيانيه بين شده الاشعاع والطول الموجي لطيف الاشعه السينيه الصادره من انبوبه كولج. اي الاشكال مثل المقارنه بين طيف اشعه اكس قبل وبعد تغيير ماده الهدف وعنصر عدد الذري اكبر. انا غيرت بس العدد الذري، يعني انا ما جيتش ناحيه فرق الجهد اللي بين الانود والكاثود. يبقى انا ما جيتش احنا هنا غيرنا فقط ماده الهدف، لكن ما جيناش ناحيه فرق الجهد اللي بين الانود والكاثود، وبالتالي هنلاقي ان اللامدا مينيمم مش هتتغير. يبقى ولا لامدا مينيمم اتغيرت ولا لامدا مينيمم هنا برضه اتغيرت. هنا يعني مش واضحه في الرسمه بس هنقول برضه ان هنا ما اتغيرتش ماشي، وهنا كمان ما اتغيرتش. يعني هنقدر نقول مثلا ايه ان كلهم زي بعضهم. طيب انا عملت ايه في العدد الذري؟ انا غيرت الماده بعنصر عدد الذري اكبر. بما ان انا استخدمت عدد ذري اكبر يبقى لازم اللامدا مينيمم يحصل لها ايه؟ هتقل. يبقى اللامدا مينيمم هنا هتقل. طيب لو انا مثلا اعتبرت ان انا كنت آه سوري اللمبه الخطي هي اللي هتتغير اسف. اللمبه الخطي، يعني انا افترضت مثلا انا كنت هنا لمبه خطي الحاله الاولانيه هي الحمراء مثلا، انا هلاقي ان اللمبه مينيمم
الى سرعه هتقل من زودت العدد الذري، يبقى لندا مينيمم هتقل. فعلا هنا قلت. طب تعالى نمرة ج. نمرة ج لا دوت زادت. طيب نمرة ب برضو زادت. نمرة ألف هنا ما حصلش أي تغيير ولا في لندا مينيمم ولا في الطيف الخطي، ولا في لندا مينيمم ولا في الطيف الخطي، لأن اللي حصل هو زيادة تيار الفتيلة فقط. يبقى ألف دي هو زود تيار الفتيلة. طيب السؤال رقم 15 بيقول لي إن انتقل إلكترون ذرة هيدروجين من مستوى طاقة سالب 51 إلكترون فولت إلى مستوى سالب 13.6 إلكترون فولت. يعني كأنه انتقل من مستوى الطاقة الثالث إلى المستوى الأرضي. طيب لو هو انتقل من المستوى الثالث إلى المستوى الأرضي، يعني هو راجع من مستوى أعلى إلى مستوى أقل، يبقى في الحالة ديت هو أطلق فوتون بفرق الطاقة ما بين المستويين. فرق الطاقة اللي ما بين 13 و6 و51 هيطلع 12.9. يبقى بالنسبة لنا هنا الإجابة هتكون نمرة ب. سؤال 16 بيقول سقط شعاع كهرومغناطيسي طول الموجة 1027.5 على إلكترون ذرة هيدروجين كانت موجودة في المستوى كي، فإن الإلكترون هل هيظل في نفس المستوى ولا هينتقل؟ طبعا هو هنا احنا هنحسب الطاقة اللي هو أخدها ونشوف هل هي الطاقة دي تقدر توصله لفرق ما بين مستويين ولا لا، لأن احنا عارفين إن الإلكترون مش هياخد الطاقة دي إلا لو كانت الطاقة دي توصله من مستوى إلى مستوى طاقة تاني. أنا لازم أحسب طاقة المستوى اللي هو هيتنقل له. طب أنا معايا طول الموجة بتاعت الضوء اللي ساقط، يبقى أنا هنا ممكن أحسب الطاقة اللي هو امتصها وبالتالي أعرف المستوى اللي هو راح. تعالوا نشوف هنحسبها إزاي على السبورة. طيب احنا كلنا عارفين إن الطاقة بتساوي اتش في سي على لامدا. طيب أنا طول الموج اللي أنا أسقطته كان 1027.5 انجسترون، وأنا هضرب اتش في سي على 1027 في 10 أس 10 عشان أحولها من انجسترون لمتر. هيطلع معايا إن طاقة الفوتون اللي أنا جبته دلوقتي أو الطاقة بتاعت الضوء اللي سقطت على الذرة بتاعتي وهي في المستوى كي، يعني هي الذرة دلوقتي كانت في المستوى كي، جالها الطاقة دي. طيب الطاقة دي دلوقتي بالجول، أنا عارف إن طاقة المستوى الأولاني 13.6 إلكترون فولت، يبقى أنا لازم أحول الطاقة دي من الجول للإلكترون فولت. يبقى أنا هقسم الرقم اللي هو 1.93 في 10 سالب 18 على 1.6 وأشوف الطاقة دي هتطلع بكام بالإلكترون فولت. هلاقي إن هي بتساوي 12.8 يبقى الطاقة اللي هو أخدها 12.8 إلكترون فولت. طيب أنا عايز أعرف هو وصل لأنهي مستوى. طيب أنا عارف إن فرق الطاقة دوت هيساوي طاقة المستوى اللي هو هيروح له ناقص طاقة المستوى اللي هو جاي منه، يبقى ناقص طاقة المستوى الأولاني اللي هو انتقل منه، يبقى طاقة المستوى اللي هو رايح له ناقص طاقة المستوى الأولاني. بس طاقة المستوى الأولاني لو إحنا جينا عوضنا عنها هنلاقي إن هي بسالب 13.6 وفي هنا سالب، يبقى سالب في سالب بقت كام؟ بقت موجب 13.6. هنشيل فرق الطاقة اللي عندنا هنا ونحط مكانه، نشيل فرق الطاقة دوت ونحط مكانه 12.8 فرق الطاقة اللي هو أخده. طيب يبقى طاقة المستوى اللي أنا عايش فيه دلوقتي أو اللي أنا وصلت له هيبقى فرق الطاقة اللي هو فرق 13.6 ناقص 12 أو 12.8 بقى ناقص 13.6 عشان تبقى مظبوط، لأن طاقة المستوى دي هتطلع بالسالب. المهم الفرق ده أعطاني كام؟ الفرق دوت أعطاني 1.51، المفروض تكون بالسالب. طيب 1.51 إلكترون فولت. طب أنهي مستوى اللي طاقته بالنسبة لي 1.51 إلكترون فولت؟ لو أنا عارف طاقة المستويات أنا عارف كده إن طاقة المستوى التاني هتكون سالب 3.4. طاقة المستوى الثالث هتبقى 1.51 من 100. طب لو أنا مش عارف، أنا كده كده عرفت طاقة المستوى، ماشي، ممكن أروح أقول إيه؟ ممكن أروح أقول إن طاقة المستوى
بتاعتي اللي أنا جبتها بتساوي 13.6 على n تربيع. يعني هقسم 13.6 على 1 ب51، وإن أنا عايز أعرف دلوقتي ال n تربيع، فهطلع بال n تربيع هنا وأنزل مكانها الايه الاي، يبقى ال n تربيع لكنها بتساوي 13.6 مقسومة على الضغط المستوى اللي أنا وصلت له اللي هو 1 و51 وأجيب الجذر التربيعي ليها، هلاقي إن هو المستوى الثالث. طيب نرجع كده بقى للشاشة. المستوى الثالث ده اللي هو اسمه إيه؟ كي ولا ال ولا ام؟ المستوى الثالث اللي هو هيبقى المستوى ام. يبقى الإلكترون دوت خد الطاقة من المستوى كي وطلع بيها لحد المستوى ام اللي هو طاقته 1 و51. في الاختيارات هلاقي إن الاختيار اللي بيمثل الحالة بتاعتي إن هو اتنقل إلى المستوى M بفرق الطاقة اللي هو أخده. السؤال اللي بعد كده، السؤال اللي بعد كده بيقول الشرح يمثل انتقال إلكترون ذرة هيدروجين مسار في المستوى M اللي هو المستوى الرابع. يبقى أنا هنا قاعد في المستوى نمرة 4، وبعدين أنا عايز عدد احتمالات خطوط الطيف التي يمكن أن تنبعث. والله لو احنا جربناها على الرسمة، أنا في المستوى M، يبقى أنا دلوقتي ممكن أنتقل من M إلى K أدي 1، ممكن أنتقل من M إلى K أدي 2، ممكن أنتقل كمان من L إلى K أدي كده 3، أو ممكن أنتقل من N إلى L، أو ممكن أنتقل من N إلى L أدي كمان احتمال، وممكن كمان أتنقل آخر انتقال اللي هو من N إلى M. يبقى عدد الاحتمالات دلوقتي بالرسمة كان 6 احتمالات او 6 خطوط، لكن انا في الامتحان غالبا يعني مش هرسم. احنا كنا عاملين لها علاقه. انا في المستوى نمره كام؟ انا في المستوى نمره 4 وعايز اعرف عدد خطوط الطيف، اعد من تحت الاربعه، يبقى هجمع 3 زائد 2 زائد 1، يبقوا كام؟ يبقوا 6 خطوط. طب افرض انا كنت مثلا في المستوى رقم 5 وعايز اعرف عدد الخطوط، يبقى انا هنا هجمع من بعد الخمسه 4 زائد 3 زائد 2 زائد 1. ده لو كان الراجل عايز يعرف في السؤال ايه؟ لو كان عايز يعرف عدد خطوط الطيف. طب افرض طلب مني عدد المتسلسلات، سهل. عدد المتسلسلات بمنتهى البساطه وبالسرعه، انا في المستوى 4 اطرح منها 1 يبقى عدد المتسلسلات 3. طيب لو كنت في المستوى الخامس وعايز اعرف عدد المتسلسلات، يبقى عدد المتسلسلات هتطلع 3. الراجل بقى ممكن يخدع بقى في السؤال دوت ويقول لي ايه؟ هات لي عدد المتسلسلات اللي في الضوء المرئي، هلاقي ان هي واحده بس. طب هات لي عدد المتسلسلات اللي في ليمن، يبقى هلاقي ان هي واحده بس. طب هات لي عدد المتسلسلات اللي في باشن، هلاقي ان هي واحده بس. لكن لو عايز عدد المتسلسلات اجمالا يبقى في جميع مناطق الطيف، يبقى احنا قلنا رقم المستوى اللي انا موجود فيه واطرح منه 1. طب لو عايز عدد الخطوط كمان مره، لو عايز عدد الخطوط بجمع من تحت رقم المستوى اللي انا عايش فيه او اللي انا موجود فيه. يبقى لو انا في المستوى 4 يبقى انا هعد من بعد الاربعه 3 زائد 2 زائد 1، يبقى الاجابه هنا كانت نمره ب 18. في ذره الهيدروجين اذا كان الطول الموجي للفوتون المنبعث نتيجه انتقال الذره من مستوى طاقه ما معرفوش الى المستوى طاقه كي بيساوي دوت، كده بيمثل بالنسبه لي الطول الموجي، فان المستوى الذي انتقل منه الالكترون. يعني هذا السؤال يشبه من السؤال اللي احنا كنا لسه حالينه من شويه اللي هو السؤال رقم 16. هنشوف كده، هنحاول نحلها تاني بقى مع بعض على السبوره. طيب السؤال هنا بيقول لي ان انا عندي الكترون كان موجود في مستوى طاقه معين ما اعرفوش هو انهي مستوى، وانتقل من هذا المستوى الى المستوى كي. طبعا المستوى كي انا عارف ان طاقته بكام؟ ب 13.6 من 10. فهو الالكترون نتيجه او الفوتون الالكترون تاني نتيجه ان هو انتقل من المستوى ده للمستوى ده، فهنا حصل ايه؟ حصل ان طلع فوتون نتيجة الكلام دوت بطول موجي اللي هو كام الطول الموجي؟ هنغير بس الطول الموجي بتاعنا للطول الموجي اللي هو عطموني. هو عطموني هنا جاهز وهو كام؟ عطموني ب9 و4
+70 في 10 أس سالب. تمام. نحسب من هنا هو طاقة الفوتون اللي طالع دوت، أو طاقة الفوتون طلعت ب2.4 في 10 أس سالب 18، ولكن الطاقة اللي هو طالع بيها دي طاقة بالجول. طب يبقى لازم أنا أحول طاقة الفوتون دوت اللي طالع دوت للإلكترون فولت. يبقى أنا هقسم الرقم اللي معايا دوت على 1.6، يعني هقسم 2.4 في 10 أس سالب 18 على شحنة الإلكترون عشان أحوله للإلكترون فولت. هيطلع طاقة الفوتون اللي طالع 12، تطلع 12 معلش، تطلع ب12.75 إلكترون فولت. طيب دلوقتي أنا عايز أعرف هو جاي من أنهي مستوى. زي ما إحنا قلنا قبل كده في السؤال اللي قبله، إن الدلتا إي اللي هي فرق الطاقة بتاعت المستويين ديت اللي هي طلعت طاقة الفوتون، بتساوي طاقة المستوى اللي أنا جاي منه ناقص طاقة المستوى الأول. طيب فرق الطاقة اللي احنا جبناه دلوقتي ب12.75. طيب ده بيساوي طاقة المستوى اللي أنا جاي منه ناقص طاقة المستوى الأول، يبقى ناقص ناقص بقت زائد 13.6. يبقى أنا هطرح 13.6 من 12.75 وشوف الفرق هيطلع بكام. الفرق ده هيطلع 84 إلكترون فولت. يبقى هو جاي من أنهي مستوى؟ يبقى المستوى اللي أنا جاي منه مستوى طاقته 84. لو أنا حافظ أرقام فروقات طاقة المستويات هعرف إن دوت المستوى رقم 4 اللي هو كي ال ام ان. يبقى أنا جاي من المستوى الرابع اللي هو المستوى ان. او لو انا مش عارف يبقى انا هضطر اعمل زي ما عملنا المره اللي فاتت، ان انا هقول له ان طاقه المستوى اللي انا جاي منه دوت بتساوي 13.6 على ان تربيع، واحسب الان ان هي هتبقى الجذر تربيع 13.6 على طاقه المستوى. يبقى الان بتاعتي هتساوي الجذر التربيعي ل 13.6 على طاقة المستوى اللي احنا جينا منه اللي هي 84، ونحسبها بالآلة هنلاقي إن هو جاي من المستوى الرابع. يبقى دوت جاي من المستوى اللي هو اسمه N. طب نشوف الاختيارات كده. يبقى أنا هنا انتقلت إلى أنه مستوى؟ أنا هنا انتقلت إلى المستوى اللي هو N. يبقى الإجابة في رقم 18 هتبقى الإجابة رقم ب. طيب السؤال اللي بعد كده بيقول الشكل المقابل يمثل عدة احتمالات لانتقال إلكترون ذرة الهيدروجين داخل الذرة، فإن النسبة بين الأطوال الموجية للفوتونات M بس. طيب تعالى نرتب الأطوال الموجية للفوتونات دي. أولا أنا عندي الفوتون بي ده راجع لليمن، وأنا عارف إن مجموعة ليمن هي المجموعة الأقل في الأطوال الموجية. طيب الفوتون A و C الاثنين راجعين لمجموعة بالمر، ولكن الطول الموجي ل A هيكون أقل من الطول الموجي ل C في مجموعة بالمر. وبعدين هلاقي إن الفوتون دي هو أكبر طول موجي. يبقى لو أنا جيت رتبت هذه الأطوال الموجية هلاقي إن مين أكبر طول موجي؟ هلاقي إن لامدا دي دوت أكبر من اللامدا سي اللي هو أكبر من اللامدا A أكبر من اللامدا بي. طبعا لو كان عايز طاقات يبقى كنت هشتغل بتناسب عكسي، يعني هرتب تناسب عكسي. طب تعالى نشوف كده الاختيارات اللي مديها. بيقول لي لامدا ايه على لامدا بي اكبر من واحد. ايه على بي اكبر من واحد. تنفع. يبقى ايه على بي اكبر من الواحد دي فعلا تنفع. طيب نشوف الثاني. لامدا ايه على سي اكبر من الواحد. لا، ده ايه اقل من سي. ايه اقل من السي.
وبالتالي لامدا ايه على لامدا سي هيكون اقل من الواحد، يبقى الاجابه دي غلط. طيب السؤال ج، لامدا دي على لامدا سي اقل من واحد. طيب لا دي غلط برضه، ليه؟ لان هنا هو لامدا دي بالنسبه لي اكبر من لامدا سي، وبالتالي لو قسمت لامدا دي على لامدا سي هيطلع الناتج اكبر من الواحد. طيب اخر واحده، لامدا دي على لامدا بي دي على بي اقل من واحد، لا ده دي اكبر من بي، يبقى الاجابه دي كمان هي غلط. يبقى الاجابه الوحيده اللي هتبقى صح بالنسبه لي هي رقم 19 هي رقم الف. سؤال 20 برضو بيتكلم في نفس المنطقة، بيقول لي النسبة بين كمية تحرك فوتون في باشن إلى كمية تحرك فوتون في بالمر. طيب أنا عارف إن باشن دول اللي هم هيكونوا راجعين إلى المستوى الثالث، وبالمر اللي هو مجموعة الإلكترونات اللي هترجع للمستوى الثاني أو الضوء الناتج. طيب هو بيقارن حاجة راجعة ما بين مرمر وما بين ليميت. بيسأل عن ايه بقى هو هنا؟ بيقول كمية حركة الفوتون اللي جاي من باشن لكمية حركة الفوتون اللي جاي من بامر. طيب تعالى نشوف الأطوال الموجية وبناء عليه هنعكس الحكايه، لان احنا عارفين في معادله ديبراوي لامدا بتساوي اتش على بي ال، وبالتالي لو انا عرفت ايه اللي حصل في اللامدا هعكسه يبقى هو اللي حصل في البي ال. طيب لو انا جيت بصيت هلاقي ان الاطوال الموجيه اللي راجعه في باشن اكبر من الاطوال الموجيه اللي راجعه في بالمر، وبالتالي كميه التحرك في باشن هتكون اقل من كميه التحرك في بالمر. وبالتالي لو انا هجيب نسبه ما بين كميه حركه باشن اللي هي القليله على كميه حركه بالمر اللي هي الكبيره، هلاقي ان النسبه دي هتكون اقل من الواحد الصحيح. السؤال اللي بعد كده بيقول اذا كان اقصر طول موجي للطيف المتولد في انبوبه كوليدج هو ده اقل طول موجي، فان فرق الجهد بين الانود والكاثود. طيب احنا عندنا القانون بتاعنا بيقول ان الكينيتيك انرجي او ان الاي في الفي بتساوي اتش مضروبه في سي على لامدا مين. طبعا هنا انا الاي في اللي هي فرق الجهد ما بين الانود والكاثود، هو عايز فرق الجهد اللي بين الانود والكاثود. طبعا انا ممكن ده لو كان معايا طاقه الحركه كنت اساوي دوت، لان في انبوبه كوليدج هنا طاقه الحركه فرق الجهد بيتحول لطاقه حركه، وطاقه الحركه بعد كده بتتحول الى اشعاع كهرومغناطيسي. لكن انا مش هعوض هنا بطاقه الحركه خالص ولا بنص ان في تربيع، انا هعوض ب اي في في. طب انا لو كنت عايز بقى ال في، يبقى انا بمنتهى البساطه هقول في بتساوي اتش مضروبه في سي على، هناخد شحنه الالكترون وننزل بيها هنا تحت، يبقى هنحط شحنه الالكترون مضروبه في لامدا مينيمم. طيب لامدا مينيمم اللي هو اقل طول موجي مديهوني بكام؟ مديهوني ب4 و8 من 10 في 10 اس سالب 11. طبعا انا معايا كل الحاجات، معايا اتش ومعايا شي، معايا اتش ومعايا سي ومعايا شحنه الالكترون، يبقى انا هحسبها بالاله واشوف هيطلع. بعد ما احسبها هلاقي ان هي بتساوي 25 و87%، يعني بالتقريب 88% في 10 اس 3، اللي هي تبقى تقريبا 25 و88% كيلو فولت. السؤال اللي بعد كده سؤال 22 بيقول إذا كانت أقصى طاقة حركة للإلكترون المعجل في أنبوبة الكوليدج بتساوي 5.2 في 10 أس سالب 15، فإن أقصر طول بالظبط. هنا بقى هو بيعوض في العلاقة اللي إحنا لسه كاتبينها مع بعض من شوية، إن أنا دلوقتي عندي إن طاقة الحركة اللي هي الكينيتيك إنرجي بتساوي اتش في سي على لامدا. طيب هو أنا عايز إيه؟ هو أنا عايز لامدا. طيب يبقى بمنتهى البساطة لو أنا عايز هنا هو لامدا، يبقى أنا هقول لامدا بتساوي اتش مضروبة في السي مقسومة على الكاينتيك انرجي. طيب هو أنا دلوقتي معايا الكاينتيك انرجي معروفة، هو مديهاني على طول وجاهزة، مش هعمل حاجة خالص غير إن أنا هشيل الكاينتيك انرجي من هنا وهحط مكانها 5.2 في
5.2 في 10 أس سالب 15 وأحسب الطول الموجي أشوف بيساوي كام. هيطلع 3.82% في 10 أس سالب 11. يبقى بالنسبة لي الاختيار السليم هو الاختيار رقم ج. السؤال اللي بعد كده بيقول يمثل إنتاج أشعة إكس في أنبوبة كولج نموذجا لتحولات الطاقة حسب الترتيب. طبعا أول حاجة إحنا ادينا فرق جهد، فرق الجهد دوت اتحول جوه هذه الأنبوبة إلى طاقة حركة للإلكترونات، أو نقدر نقول إن هي طاقة ميكانيكية. لما الإلكترونات اصطدمت بالهدف تحولت إلى إشعاع كهرومغناطيسي أو إلى ضوء أو إلى طاقة كهرومغناطيسية. يبقى اللي هيكون بالنسبة لي صح إن أنا اديت طاقة كهربية تحولت إلى حركية أو ميكانيكية، وبعدين في الآخر اتحولت إلى طاقة كهرومغناطيسية. طيب، وبالتالي الإجابة الصح هتكون نمرة ب. السؤال اللي بعد كده بيقول أي مما يلي يمثل طيف مبعث من جسم أسود ساخن. جسم أسود ساخن يعني هو منتصف مثالي ومشع مثالي. كلمة مشع مثالي يعني هو سيشع كل الأطوال الموجية بالنسبة لي، وبالتالي الجسم الأسود المثالي سيشع طيف مستمر، يعني رقم ألف. أمال نمرة ب ده طيف إيه؟ نمرة ب ده طيف انبعاث خطي لغازات مثلا. طيب رقم ج برضه طيف انبعاث خطي لغاز. ده طيف امتصاص خطي زي خطوط فراونهوفر او اطياف الامتصاص اللي هي بتبقى شكلها عامل ازاي، خطوط سوداء على خلفيه مضيئه زي رقم د. 25 اي الاطياف هو الطيف الناتج عند استخدام المطياف في تحليل طيف ليزر الهيليوم نيون. طيب انا دلوقتي عارف ان الهيليوم نيون ده طيف انبعاث خطي، يعني مش هيطلع كل الاطوال الموجيه، ده هيطلع اطوال موجيه محدده. وعلى وجه التحديد ليزر الهيليوم بيطلع ضوء احمر، وبالتالي هو هيطلع مدى معين من الاطوال الموجيه. الف ده طيف مستمر. ب هو ب لان هو بيمثل طيف واحد. طب ليه ما ينفعش نمره ج؟ لان نمره ج مطلع اطوال موجيه كتير، والليزر بيتميز بالنقاء الطيفي، يعني عنده طيف واحد فقط. بس انا عارف ان ليزر الهيليوم ده لونه احمر، وهنا في الرسمه لونها اخضر. هي دي مجرد نموذج او مثال بالنسبه لي، يعني لا تمثل شيء. وده طبعا ما تنفعش خالص لان هي بتمثل طيف امتصاص خطي زي خطوط فراونهوفر. اي مما يلي يمثل طيف امتصاص لعنصر الصوديوم في الحاله الغازيه. العنصر آه الصوديوم وهو في حاله غازيه. وبيتكلم عن طيف امتصاص، يعني هو الراجل بيقول لي ايه، بيحدد اهو، بيقول طيف امتصاص. طيب شكل طيف الامتصاص عامل ازاي؟ خطوط معتمة او سوداء على خلفية ملونة او مضيئة اهو، خطوط معتمة على خلفية مضيئة. يبقى الإجابة نمرة دي. القراية هنا هي اللي حددت الكلام. طيب خلي بالك لازم تقرا كويس، لأن هو ممكن تكون الخدعة كاملة في السؤال جوه الكتابة اللي مكتوبة. السؤال 27 بيقول انبعث طيف خطي من ذرة الهيدروجين طوله الموجي 121.5 نانومتر، فإذا علمت أن المدى الطيفي للضوء المرئي يمتد من 400 إلى 700 فإن هذا الطيف يقع ضمن متسلسلة. طبعا أنا عارف أن الضوء المرئي بيقع من 400 ل 700. طب إيه اللي قبل الطيف المرئي أو إيه اللي قبل الضوء المرئي؟ الأطوال الموجية أقل من الضوء المرئي. اللي أقل من الضوء المرئي اللي هي الفوق البنفسجية. يبقى الفوق البنفسجية دي بتقع في منطقة الليمن. يعني احنا لو جينا مثلا حاولنا ان احنا نتخيل ببساطة، انا عندي الضوء المرئي بيقع في اطوال موجية ما بين ال 400 وال 700. يبقى هو بيبدأ هنا عند ال 400 نانو متر وبيوصل لحد ال 700 نانو متر. طيب ده كده بيمثل منطقة الضوء المرئي. طيب الجزء اللي قبل منطقة الضوء المرئي اللي هو قبل الحتة دي، ده بيقع في منطقة الأشعة اللي هي الفوق البنفسجية اللي هي الألترا فايلت. طيب والجزء اللي بعد آه كده بيقع في منطقة الأشعة تحت الحمراء أو الإنفراريد. اللي بعد ال 700 ده اللي في الإنفراريد، أطوال موجية كبيرة بالنسبة لي. واللي قبل 400 في منطقة الأشعة فوق البنفسجية أو الألترا فايلت. طيب أنه مجموعة من مجموعات الطيف بالنسبة لي تقع في منطقة الألترا فايلت أو الإشعاع فوق البنفسجي، هي منطقة إشعاع ليمن. يبقى دوت كده هو
بيرجع لليمن، والاجابه هنا هتبقى نمره الف. 28 من الاسئله المشهوره، النسبه بين اكبر طول موجي الى اقل طول موجي في متسلسله ليمن. يبقى انا بقارن هنا اكبر طول في ليمن الى اقل طول في ليمن. هنروح للسبوره مع بعض ونحاول ان احنا نحلها سوا. طيب احنا دلوقتي عارفين ان دلتا اي بتساوي اتش في سي على لامدا. طيب كده ايه العلاقه اللي ما بين اللامدا ما بين الدلتا اي؟ تبقى العلاقه دي علاقه عكسيه. فانا عايز لامدا ماكس في مجموعه ليمن الى لامدا مينيمم في مجموعه ليمن. يبقى انا هقول بتساوي دلتا اي مينيمم على دلتا اي ماكسيمم. طيب دلوقتي مجموعه ليمن انا جاي منين لفين؟ بالنسبه لنا هنا لامدا ماكسيمم بالنسبه لي او اكبر طول موجي اللي هو هيكون جاي من المستوى 2 للمستوى 1. يبقى اللامدا ماكسيمم دي بتكون جايه من المستوى 2 الى المستوى 1. طب اللامدا مينيمم، اللامدا مينيمم اللي هي جايه من ما لا نهايه الى 1، يبقى دي هتكون جايه من ما لا نهايه الى المستوى 1. طيب احنا هنا هنعكس بقى، احنا بنجيب الدلتا اي، يبقى احنا هنجيب الدلتا اي اللي هي جايه من ما لا نهايه الى 1 مقسومه على الاي اللي جايه من 2 الى 1، لان احنا قلنا هنا ان العلاقه بين اللامدا والاي علاقه عكسيه. يبقى لو انا عايز لامدا ماكسيمم على لامدا مينيمم في مجموعه بالمر، يبقى انا هقول اي من ما لا نهايه ناقص اي 1 على اي 2 ناقص اي 1. طيب انا عندي في علاقه بتقول ان اي بتساوي سالب 13.6 على ان تربيع. جميل. طيب دلوقتي انا طاقتي المستقبليه هي بتساوي كام؟ هتساوي صفر. ناقص بقت زائد 13.6. انا في المستوى الاول يبقى لان تربيع هتبقى بواحد. تحت على اي 2 ناقص اي 1، اي 2 هتبقى سالب 13.6 على 2 تربيع يعني على 4 ناقص بقت زائد 13.6 على اي 1 يعني على 1، يبقى هنا هو على 1. طيب ما تيجي نطير ال 13.6 من 10 منهم كلهم، يبقى هشيل 13.6 من 13.6 مع 13.6، يبقى كأن أنا شلت دي كده من البسط خالص، وشلت دي من البسط، وشلت دي من البسط. اتفضل معايا فوق 1 على 1، اتفضل معايا تحت سالب ربع زائد 1 على 1. طيب لو احنا جينا كده اهوت حسبنا دوت كده بالراحة مع بعض، هلاقي إن 0 زائد 1 على سالب ربع زائد 1 يعني على 75%، اللي هي 3 على 4. يعني كأن 1 على 3 على 4 يبقى هتدي في الآخر 4 على 3. نرجع بقى للسؤال عشان نشوف الاختيار نمرة كام. هلاقي الاختيار المناسب بالنسبة لي هو الاختيار رقم د اللي هو 4 على 3. سؤال 29 فكرة جميلة جدا، بتقول 4 فوتونات A و B و C و D طاقتها 3.6%، 12.9%، و12.75%، و10 و2 على الترتيب. سقطت على ذرة هيدروجين في مستوى الأرض، يعني سقطت على ذرة الهيدروجين وهي في المستوى K. دلوقتي الفوتونات دي هل ينفع إن أنا أمتصها؟ ينفع إن أنا أمتصها لو كانت بفرق طاقة ما بين المستويين. يعني هينفع إن الإلكترون يمتص هذه الطاقة لو الطاقة دي جاية بفرق طاقة ما بين مستويين، لكن لو أقل من فرق طاقة ما بين مستويين أو أعلى يبقى هلاقي إن هي مش هتيجي. فأنا هبدأ أجرب هنا في المستوى الأرضي اللي هو طاقته 13.6. لو طرحنا منها طاقة المستوى التاني اللي هي 3.4، هتطلع معايا 10.2، يبقى كده هينفع إن أنا أمتص ال 10.2. طيب لو جينا طرحنا برضه 13.6 من طاقة المستوى التاني اللي هي 1.51 من 100،
هيطلع معايا 12.9، يبقى أنا هينفع أمتص ال 12.9. ولو جينا عملنا 13.6 ناقص طاقة المستوى الثالث اللي هو 85%، يبقى هينفع امتصه ويبقى الفرق 12.75. لكن انا مش هينفع امتص 3.6 ده خالص. يبقى الفوتون اللي انا مش هينفع امتصه اللي هو الفوتون ايه؟ لان انا عشان امتص هذا الفوتون لازم فرق الطاقه اللي انا همتصه يوصلني ما بين مستويين للطاقه. فانا هنا بما ان انا في المستوى الارضي فانا هبدا اجرب الارقام اللي موجوده معايا بحيث ان هي توصلني للمستوى. السؤال 30، الشكل التخطيطي يوضح تركيب انبوبه الكوليدج لتوليد الاشعه، فاي مما ياتي مسؤول عن تعجيل الالكترونات. طبعا المسؤول عن تعجيل الالكترونات هو فرق الجهد بين الانود والكاثود. فرق الجهد بين الانود والكاثود اللي هو الفي 2. طيب يبقى الاجابه بالنسبه لي نمره تاني. السؤال 31، اذا كانت كميه تحرك الالكترون عند اصطدامه بالهدف هي الرقم اللي معايا فان اقصر طول موجي. طبعا هنا ما عنديش غير حاجه بسيطه جدا، ان انا لما عاوز اجيب لامدا مينيمم هتساوي اتش على بي ال، معادلة دي بروجرس. دلوقتي احنا هنحاول نفهم حاجة، ان الالكترون اللي اصطدم دلوقتي بالهدف زي ما هو بيقول لي كان له كمية تحرك. فالالكترون دلوقتي هيبقى له طاقة اسمها طاقة حركة. طاقة حركة الالكترون ديت بالنسبة لي هتبدأ تتحول كلها إلى طاقة ضوئية للفوتون. الطاقة الضوئية للفوتون ديت عايز يحسب منها لامدا مينيمم. طب انا عارف ان اي بتساوي اتش في سي على لامدا مينيمم، على لامدا مينيمم. الاول تعالى نشوف انا ممكن احسب ايه من كميه حركه الالكترون الموجيه. انا عارف ان في بتساوي بي ال على ام، او ان بي ال بتساوي ام في. يبقى انا ممكن احسب سرعه الالكترون لحظه اصطدام. ان انا هقسم البي ال على كتله الالكترون، يعني انا هقسم 25.3 في 10 اس سالب 24 على كتله الالكترون اللي هي 9.1 في 10 اس سالب 31. ديت 31 واحسب من هنا سرعه الالكترون. هيطلع سرعه الالكترون لحظه الاصطدام 2.7 في 10 اس 7. طيب احنا لسه قايلين ان طاقه حركه هذا الالكترون هتتحول كلها الى طاقه ياخدها الفوتون اللي هي هيطلع كضوء. طيب الكايناتيك انرجي بتساوي نص ام في تربيع. يبقى الطاقه بتاعت الحركه اللي انا هاخدها دلوقتي اللي هتتحول الى طاقه للفوتون هتساوي نص ام في تربيع. يبقى انا هضرب نص في الكتله 9.1 برضه في 10 اس سالب 31 في مربع السرعه. يبقى انا كده حسبت طاقه ايه؟ الالكترون اللي هي بالنسبه لي هتمثل طاقه الفوتون. طيب يبقى انا كده معايا طاقه الفوتون اللي هي هيطلع اقل طول موجي. ده اسرع الكترون بالنسبه لي اتحرك. طيب انا لو عايز احسب لامدا مينيمم هرجع بقى للعلاقه. مش انا اي بتساوي اتش في سي على لامدا مينيمم، فانا هطلع بلامدا مينيمم وهنزل مكانها طاقه الفوتون تحت. يبقى انا هقول ان لامدا مينيمم هتساوي اتش في سي على الاي. الاي اللي هي فين؟ الاي اللي هي احنا حسبناها هنا اهوت ب 3.3 في 10 اس سالب 16. هيطلع بالتقريب بعد ما هحسبها 5.65% في 10 أس سالب 10 متر. يعني نشوف كده بقى الاختيار دوت هيكون أنه اختيار. نرجع كده تاني بقى للإجابات بتاعتنا. نحكي بس الحكاية كده بسرعة. أنا عندي إلكترون انطلق من الفتيلة ورايح ناحية الهدف، فهو اصطدم بالهدف فهو له طاقة حركة. طاقة حركة هذا الإلكترون تحولت إلى طاقة ضوئية أو إي. الإي دهيت بتساوي اتش في سي على لامدا مينيمم. احنا عايزين لامدا مينيمم. عشان نجيب لامدا مينيمم انا كده كده معايا الاتش ومعايا السي، محتاج اجيب الاي.
طاقة الفوتون هي طاقة الإلكترون اللي هو اصطدم. طب أنا ما عنديش معلومات عن طاقة الإلكترون غير إن أنا معايا كمية حركته. عن طريق معلومات كمية الحركة وكتلة الإلكترون هقسمهم على بعض، يبقى أنا كده جبت سرعة الإلكترون. طب سرعة الإلكترون بالنسبة لي ممكن أجيب منها طاقة حركته اللي هي هتمثل طاقة الفوتون. طاقة الحركة بتساوي نص ام في تربيع. يبقى طاقة الفوتون هي طاقة حركة الإلكترون بتساوي نص ام في تربيع. بعد ما حسبت طاقة الفوتون هروح رايح للعلاقة لامدا مينيمم زي اتش في سي على اي، أحسن منها لامدا مينيمم دهيت. الاختيارات بالنسبة لي الاختيار السليم هو الاختيار رقم ج في السؤال 31. السؤال 32، طبعا السؤال 31 ده سؤال مميز جدا وفكرة جديدة، ان انا ازاي اربط طاقة الالكترون اللي اصطدم مع طاقة الاشعة او الضوء اللي طالع في العلاقات. السؤال 32 بيقول في ليزر الهيليوم نيون تنبعث الفوتونات من ذرات النيون نتيجة عودتها. طبعا ده سؤال في الليزر يعني هو مش في الفصل السادس، ولكن فوتونات الليزر لما بتيجي تطلع في ليزر الهيليوم نيون فهي بتكون نتيجة العودة إلى المستوى E1. يعني هو المفروض ان احنا لسه هنراجعه في الليزر، لكن خلينا نتكلم. انا عندي المفروض النيون بيكون في المستوى الارضي، فالنيون بيطلع من المستوى الارضي للمستوى شبه المستقر بتاعه اللي هو E2. يبقى الالكترون طلق من المستوى الارضي الى المستوى 2، وبعدين بيرجع وهو راجع من انهي مستوى بقى؟ من E2 وهو راجع ل E1 بيبدأ هنا يطلع الفوتون بتاع شعاع الليزر. أما الجزء اللي من E1 ل E0 فالمفروض إن ده بيطلع على هيئة فوتون بنسميه فوتون حراري. يعني أنا عندي فوتونين، فوتون ضوئي اللي هو طالع هنا اللي هو جاي من 2 إلى 1، أما الفوتون الضوئي فدوت هيكون جاي نتيجة العودة من 1 إلى الأرض. أما الإثارة اللي حصلت للنيون نفسه فدي جت من المستوى الأرضي اللي هو إي 0 لحد الإي 2. السؤال اللي بعده. السؤال اللي بعده مجموعة من الأطوال الموجية نتيجة انتقال الإلكترون بين مستويات الطاقة. أنا عايز الطول الموجي لندا 2. عشان أجيب لندا 2 بأسرع طريقة هقول إن لندا 2 هتساوي لندا 1 مضروبة في لندا 3 مقسومة على لندا 3 ناقص لندا 1. واحسبها كده واشوف هتساوي كام. يعني انا كاني هضرب 600 في 200 على 600 ناقص 200. 600 اللي هي لندا 1 في سوري 600 لندا 3 في 200 اللي هي اللندا 1، حاصل ضربهم على حاصل طرحهم اللي هي 600 ناقص 200. هلاقي ان الاجابه هتطلع رقم ج اللي هي 300. طب افرض انا كنت عايز اجيب لندا 3 مثلا. لو كنت عايز اجيب لندا 3 بنفس الطريقه كده، لو انا عايز لندا 3 كنت هقول ان لندا 3 بتساوي حاصل ضرب لندا 1 في لندا 2 على لندا 2 ناقص لندا 1. يبقى لو انا كنت عايز لندا 3 كنت هقول لندا 1 في لندا 2 على حاصل طرح لندا 2 ناقص لندا 1. طب افرض كنت عايز اجيب لندا 1، يبقى انا هقول لندا 1 هقول لندا 2 في لندا 3. خلي بالك بقى معايا في ديت، انت عايز تجيب لندا 1 على مجموع لندا 2 زائد لندا كام؟ 3. ده لو انا كنت عايز اجيب لندا 1 كلها على
بعضها. طيب السؤال اللي بعد كده بيقول في ليزر الهيليوم نيون تتم إثارة ذرات النيون عن طريق، طبعا ذرات النيون بتاخد الطاقة بتاعتها من تصادم غير مرن مع ذرات الهيليوم المثارة. أما ذرات الهيليوم فهي بتاخد الطاقة عن طريق التفريغ الكهربائي. آه يبقى ليزر الهيليوم نيون تتم إدارة ذرات النيون بتصادم غير مرن مع ذرات النيون. صور الطاقة المستخدمة في إثارة ذرة الوسط الفاعل في ليزر الصبغيات السائلة هو الليزر، يعني ضوء، يبقى الإجابة نمرة ألف. السؤال 36 في الشكل المقابل إذا كانت لامدا 1 بتساوي 2 انجستروم ولامدا او بتساوي 31 من 100 انجستروم. طيب هي مين لامدا او ديت او لامدا نول دي؟ دي لامدا مينيمم اللي هي اقل طول موجي بالنسبه لي بستخدمه. طب اقل طول موجي ده بيحصل عند اكبر فرق جهد، وده لما اجي اسويه باي في يبقى انا هقول اي في بتساوي اتش في سي على لامدا مينيمم. اما بالنسبه لللامدا واحد فده طول خطي مميز. طول الخط المميز ده جاي نتيجه انتقال الالكترون بين مستويين للطاقه. طب مين اكبر، لامدا واحد ولا لامدا اتنين؟ طبعا اللامدا واحد اقل من لامدا اتنين، وبالتالي هنا هيعتبر كأن الالكترون بتاعي راجع من المستوى اللي هو لامدا واحد، كأنه راجع من المستوى ام للمستوى كي، لان ده كده يعتبر اكبر فرق طاقه موجود معايا، يبقى دوت كده هيطلع لامدا واحد. اما لامدا اتنين فده هيكون ناتج لان هو طول موجي اكبر، وبالتالي هيبقى طاقه اقل، يبقى ده كانه راجع من المستوى ال الى المستوى كي. هو عايز ايه؟ هو عايز فرق الطاقه بين المستويين دلتا اي. طيب يبقى انا هنا هقول ان دلتا اي بتساوي اتش مضروبه في سي على لامدا واحد. يبقى انا دلوقتي هعوض مرتين، انا عايز اجيب فرق الجهد، عايز اجيب الفي، يبقى انا هضرب اتش في سي على لامدا مينيمم في اي. طيب تعال نشوف كده دي هنحلها ازاي على السطر. دلوقتي احنا عايزين نجيب لامدا مينيمم. لامدا مينيمم عندنا بتساوي اتش في سي على اي في في. طيب يبقى لامدا مينيمم هي هتساوي اتش في سي على اي في في. انا دلوقتي عايز الفي، يبقى انا هعمل ايه؟ يبقى انا هطلع بالفي وانزل باللامدا مينيمم مكانها، ما ارجعش بايدي فاضيه. يبقى انا عشان اجيب فرق الجهد هضرب اتش في سي على شحنه الالكترون في الطول الموجي لامدا مينيمم. الطول الموجي اللي هو مدوني 31 من 100 انجسترون، يبقى انا هحاول 31 من 100 بان انا اضربها في 10 اس سالب 10، هتطلع 40 في 10 اس 3 تقريبا جول. طيب انا عايز دلتا اي، دلتا اي بتساوي اتش في سي على لامدا واحد، يبقى انا هضرب اتش في سي على لامدا واحد اللي هي مديهاني 2 في 10 سالب 10 برضه عشان احولها من الانجستروم للمتر، هيطلع 9 ب 93 من 100. يبقى نشوف كده في الاختيارات مع بعض. برجوع للسؤال لقينا ان دلوقتي فرق الجهد اللي انا هشتغله هيكون زي ما قلنا 40 في 10 اس 3 اللي هو تقريبا يبقى 4 في 10 اس سالب 4 في 10 اس 4 فولت. والطاقة اللي أنا هشتغلها اللي هتطلع أو هتنطلق فرق طاقة المستويين 9 و93% في 10 أس كام؟ 16. يبقى الاختيار معايا نمرة د. السؤال الأخير معانا في الفصل السادس، الشكل المقابل يوضح مستويات الطاقة لذرة الهيدروجين تشير WXYZ إلى انتقال الإلكترونات بين هذه المستويات. السهم الذي يشير انتقال المثقوب بانبعاث فوتون. أولا أنا هنفي اختيارين، يعني هنفي مثلا نمرة إكس خالص وهنفي نمرة واي. ليه؟ لأن إكس وواي ما بيمثلوش انبعاث، إكس وواي دول بيمثلوا امتصاص بالنسبة لي، أنا عايز الانبعاث. الانبعاث واحد من الاثنين، يا زد يا دبليو.
طب هو بيدور على ايه؟ على اقل طول موجي. يا ترى اقل طول موجي، انا عندي زد ده راجع في مجموعه بالمر، ودبليو ده راجع في مجموعه باشن، وانا عارف ان مجموعه باشن كاطوال موجيه بتكون اكبر من الاطوال الموجيه في مجموعه بالمر. يبقى انا اقل طول موجي بالنسبه لي هو زد الذي يقع في مجموعه بالمر. ونقول الحمد لله حلينا حوالي 37 فكره مختلفين، مش 37 مسألة، 37 فكرة مثلوا وبيغطوا جزء كبير جدا من أفكار الفصل السادس. لكن برضه حابب أذكرك أنت لازم تحل زي ما اتفقنا يوميا 8 امتحانات شاملة، بالإضافة للجزء اللي أنت بتراجعه في الثمان تبوة. إن شاء الله المحاضرة الجاية هتكون مع الليزم، ودي محاضرة صغيرة جدا ومحاضرة لذيذة، والليزم من الفصول والأسئلة السهلة اللي إن شاء الله بإذن الله هنكون ضامنين درجاتها.